فاطمه، قولي يا فاطمه. معلش متولي له نقطه اكيد. قولي يا فاطمه. السلام عليكم ستي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دلوقتي حاج، انا عندي 23 سنه واتجوزت شهر واحد، وجوزي سابني وسافر بقاله 7 شهور. بقاله 7 شهور؟ ايوه. وطلعتي حامل؟ لا. الحمد لله. لا، احنا متفقين ان انا كان هيعمل لي ورقي وهسافر له على طول. كام بقى؟ ماشي، عمل لي الورق وجهزته وخلاص. وقلت له 15 يوم وهبقى عندك. حبيبتي. بقاله 3 شهور من يوم ما كلمته ما بيكلمنيش، اتصل بيه ما يردش. ليه كده؟ ابعت له مسجات ما يردش. يا حبيبتي، وما حد وصاها عليكي؟ انت دخلت بيت عيله؟ لا، ما دخلتيش. حد من عيلته قساها عليكي؟ هو والده ووالدته عايشين معاه بره. عايشين معاه بره؟ عربيه. لا يعني قصدي عايشين معاه بره. ونزلوا معاه لما جم يتجوزوكي؟ هي والدته نزلت. ومامته زرغتت ولا ما بتعرفش زرغه؟ كانت مبسوطه جدا وكويسين. مبسوطه بس ما زرغتتش، مش مهم. مش مهم، المهم كانوا موافقين ومبسوطين. موافقين وكل حاجه. وانت ساكنه في القاهره؟ ايوه. ولا ارياف؟ ارياف؟ في الشرقيه. يعني الشرقيه ما هي برضه فيها ارياف وفيها مدن. لا، مدن. انت مدينه زي فاجوس. ايوه. وابو كبير. ايوه. وهي. والزقازيق الحلوه. ايوه. لا يعني وهم من بلدكم حبيبتي؟ هم شراجوه؟ ايوه زينا وكويسين احنا الاثنين. لا يعني هم شراجوه عارفينكم يعني وانتوا عارفينهم قبل الجوازه؟ لا، اتعرفنا. وده حبيبتي حاضر. ودخلتوا الشهر اليتيم في الجوازه في بيت مين؟ فين؟ ولا فندق؟ في شقته. لا، شقته فين؟ برضه في المحافظه معايا. في المحافظه معاك وانت قعدت فيها؟ ايوه. بيبعت لك مصروفك كل شهر؟ لا، ما بيبعتليش. قطع خالص. شاف منك ايه يا بت في الشهر ده؟ والله كل خير. بشهادته كان بيقعد يبوس ايدي ورجلي ويجي يبوس يا لهوي على الرجل صعبه شويه، عايزه لها شهر عشان تتنضف بليفه ناعمه. يا ربنا بلاش الرجل. والله كان بيعمل كده. وقال لي انت بنت اصول وبنت ناس وعلى راسي، قال كل الكلام وبشهاده اهله. هو قال لك بنت اصول وبنت ناس؟ ايوه. ما جابش سيرتك في الموضوع؟ ايوه. لا انا بتكلم بجد. ايوه والله. يعني انا ابوس رجلك لانك بنت عم الحاج المحترم، لكن انت فين وعينيكي ووجودك وحضورك؟ معايا الايام اللي لا انت فين يا بونبونايه يا سكره يا حته جاتوه يا طبق القشطه؟ لا ما جابش سيرتك في الموضوع يا بت؟ جاب والله، قال كل حاجه كويسه. ولا هو شافك وحشه ومعضعضه؟ لا. وبعضم كده وبتاع خاف منك؟ لا والله. فبعد يبوسك عشان اصلك الطيب وكده. ايوه. انت في الشهر ده عرفت تقريه انه سليم نفسيا؟ والله هو كان كويس وهادي وكل حاجه، بس من اول يوم جواز اهله بداوا يعكننوا علينا في البيت. اتصلوا بينا، ماشي انزل تعالى، ينزل يروح لهم يقعد. لا مش انت قلتي امه كانت مزقططه بس ما بتعرفش زرغت؟ ايوه. لا امال اهله مين تاني يا بت؟ والدته برضه. والدته برضه اللي كانت مبسوطه؟ والدته ووالده بداوا بعد الجواز يتصلوا بيه. ليه؟ لا استني بس، ليه؟ كانوا طمعانين فيكوا في حاجه ولا لقوهاش؟ والله لقوا كل حاجه كويسه وكنا. لا لازم تجاوبي يا امي. ايه اللي حولهم يا حبيبتي؟ انا ابو العريس وجاي لك وانا مبسوط. ايه اللي يحولني؟ لا تكوني ظلماني. والله ما عملنا حاجه. لا بالراحه بس، اصل ما فيش لا جن ولا عفاريت ولا دجل ولا اعمال. الواد ياثروا عليه ابوه وامه. حد من الجيران المعفنين. هو مريض نفسيا. مفيش غيب ولا عفرطه ولا جنايه. لازم انت اللي تجاوبي، وهو لازم اوجه له كلمه، لان مصروفك لازم يوصلك حتى يوم انه يبوس على ايدك ويقول لك ورجعت اليك، وترد عليه وتقولي له. اتصلنا بيهم محدش بيرد، اتصلت بيه واخواتي اتصلوا بيه يقول لهم انا متضايق. متضايق. ما انا بقى سالتك، ما انا قلت لك اخبار نفسيه اهله ايه. لا الواد يكون مضطرب نفسيا وحد افتى اباه وامه بانه لما يتجوز هيتعدل، فاتجوز وما اتعدلش. هم كانوا خايفين، هم حسوا ان انا يعني هو اتعلق بيا وكده، فبقوا بيغيروا مني جدا ويتصلوا بينا. اصل ده تحليلك يا امي،
لكن انا ما اقدرش اقول لك امين. يغيروا ليه؟ يغيروا ليه؟ طب ما هو قال انا متضايق اهو. أيوة. طيب ولما قالوا له متضايق ليه يا حبوكش قال ايه يا حبيبه قلبي؟ قال لهم عشان مش محسساني انها فرحانه انها جايالي. مش محسساني ايه؟ ان هي فرحانه انها جايالي مسافراني. طب تحسسيه ازاي؟ ده انا كنت بتنطط في التليفون واقول له كنت هقول لك اتنططي في التليفون. اديك اتنططي. اديك اتنططي. وهو ما شافش ان دي فرحه منك. يبقى عيان. يبقى كلامنا صح. هو كان عنده صراصير واتنطط وعمل حاجات ممكن تكون وحشه على فكره ببيتهم. فاهل العلم والراي والنهى قالوا لابوه وامه لما يتجوز ربنا هيصلح حاله. وتلاقيهم راحوا الشيخ دجال برضه. الجواز هو اللي هيلمه وهيظبطه وبتاع. فجوزوك. طلعت انت الضحيه. هتعملي ايه؟ بلغيهم بالحسنى كما. استني عشان ما تهبليش. استني يا بت استني. تتصلي بيهم بالحسنى واللي جوزك ليهم يتصل بيهم بالحسنى، والا على طول الطلاق ما فيهوش فيه. وتبوسي ايدك وش وظهر ان ما معكيش برنوجي. الله يخرب بيت البراميج كلها. ما معكيش عيل، والا هتدوخي السبع دخات. وهقول لك عشان خاطر الواد شيلي مش عارف مين. لا تشيلي ولا حاجه. لقمه وكتب علينا شرعا. دخلنا بكلمه الله وخرجنا بكلمه الله. لكن الذين يفتون بشكرك وربنا يوفقك يا بابا. يا بالمعروف يرجع ويبعت النفقه لغايه كذا ونظبطه ويتظبط، او هو يكون متظبط وفي لبس في الامور، يا اما يطلق على طول يا حبيبتي. و3 اشهر ربنا يعوضك خير. وتخلي بالك برضو من الجوازه الثانيه، لانك انت اساسا برضو غلطانه وتتحملي نصيبك من الهبل اللي شفناه، انك انت فرحتي بان هم مسافرين بره. احنا عندنا كده يا ولاد احنا عندنا كده. مسافر يعني دولارات. مسافر يعني بيسرق الملك سلمان على طول. انا كنت وانا في القعده بتاعتي بقول لبعض الناس انتوا فاكرين ان رايح السعوديه اسرق الملك فهد؟ بقى الله يرحمه ويحسن ليه. طبعا انا بقول الكلمه دي هدف يعني. هو انا ايه يعني؟ مش انا استاذ جامعه وليا مرتب قد كده وبتاع؟ لان كل اللي ياخد حاجه مش عاجبه وكله عايز مشاريع. طب انا هعمل مشروع لمين ومشروع لمين وبتاع؟ طب كفايه عملت مشروعين وهبتهم لربنا مثلا يعني. انما هعمل مشاريع لابن عمي وابن ابن عمي وابن ابن خالي ليه؟ وانا كنت رايح اسرق الملك فهد؟ ما كنتش رايح اسرق الملك فهد. لكن هو اعتقاد المصريين كده. اسافر دولارات على طول. مع انه ممكن يسافر يا ده. وانا عارف ومتاكد. انا عارف متاكد براي العين بانه ناس مسافره كتير جدا ومديونه ولسه بيسدد الفلوس اللي خدها. الذين يفتون الناس بمبادره وبالاسراع بزواج البنت او بزواج الولد بحجه ان ذلك يشفي ما به من علل، ولا يدركون ان عللا اقوى سوف تاتي مع الزواج. مجرمون. زواج مشروع لمن ملك ناصية المعاني وعنده من الطاقات ما لا يفرزه إلا في مجرى أجراه الله شرعا كالزواج، وهو يريد سكنا لنفسه وليس بمريض، ويريد عونا على طاعة الله وليس بعاجز. إنما يزيده الزواج بهجة وأنثى. عايز أقول كلمة حزقاني قبل الهوا. جاني اتصال تليفوني وطبعا ما اقدرش أمنعه لأنه من زميل لينا وأخ عزيز في القناة. ففتح السبيكر وبيكلمني واحد وبيقول لي إن في واحد بيكلم مراته طلع ابن خالها. هي أنا قلت له طب ما ابن خالها ده كان شايفها قدامه قبل الجواز، ما كانت خدتها منك بدل ما يكلمك. قال وبيتفق معاها على الطلاق مني عشان يتجوزها. طب ما كانت معاها قبل الجواز. بعدين في الآخر قلت كلمة كل الاستاف يسمعها مني قبل الهوا. أنا الوحيد في العالم اللي أعرف السر ده وسبب ده. احنا عندنا البنات 70% أو 75% خليني متفائل قبل الجواز بيبقوا كده حتة بتاعة كده هبلة معمصة تغسلش وشها. فابن خالها شايفها ايه يا بت وشايفها بعد الجواز بقى بيتحنتفوا يرفعوا البتاع ده، تحط شويه ميك اب تلبس الطقم، تلبس الشراشيب اللي بتعمل كده، تحلو في عين ابن خالها اللي كان شايفها جيفه قبل ما تتجوز. اولا نقول له انت ما عرفتش تكتشف انها حلوه من غير الله واللي هي عاملاه ده، يبقى انت اعمى واهبل وبتاع. الحاجه الثانيه نقول اتق الله ودور، يمكن لها اخت برضه انت مش شايفها كده هتبقى احلى منها لما تتجوز. يهبل يا ابن الهبل. ولا يعنيني ان انا اقول الكلمه دي لان المراد بيها ليس شتيمه. اقروا
جامع العلوم لابن عبد البر: ومن حق العالم الكبير أن يقول كلاما لا يراد به شتيمة ولا سبا ولا لعنا، وإنما يخفف ما به من ثقل ويتألم لما يرى من جهل.